وصافي. ميلك. واه تسخنوا لي تحملي المفروخ. شوف هاد وجه الشربير المقمقم. السير. جوج ديال الكلمات. يا الله يا اش تسير يا يا اش تسير في لا. هذاك وجه الشرميله صاحبي، والله الا راهم يقولوها لي وراهم يقولوها في كي سميتو، انا ما خدمتش هذه وجه الشرميله. اقتلني هذا، اقتلني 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 واقتلني يا عباد الله. قول لي، انت شحال مستعد تعطي الصداق لهاد السيدة؟ ايه واش غادي نقول لك السي فقيه؟ قول لي عندك وما تكذبش، شحال ناوي تعطيها؟ واحد المليون، داكشي اللي مقد عليه 2 ملايين، يعني داكشي تاع الحلال. ماشي انا ما غاديش نقدر نقول لك نعطيها 10 المليون ولا 100 مليون ولا، فهمت؟ الحمد لله انا ما عنديش وما خصنيش، نعطيها داكشي اللي نقدر عليه. تعطيها مليون يضربو. انت تعال انا داك وجه الشربي المقبقب. واش تسير فقيه راني؟ تعطيها مليون يضربو. كيفاش ضروبه؟ على هي هاد السيدة تعطيها، هي هاد السيدة باش شو ما تعطيها مليون، مليون باقي. شحال نعطيها؟ 100 مليون؟ ماشي 100 مليون ولكن شوية زيد. ايوا داكشي الحلال، فهمت؟ ما تشردش عاود عليا، فهمت؟ يكون داكشي، يكون داكشي، داك الزواج يكون زواج الحب، فهمت؟ يعني المراة ما تشرط والراجل ما يتشرط. واخا قول لي انت حنين؟ ايوا ولا لا، في القانون السي الفقيه، ولكن حنا كما نقول لك. انا عاد سولتك واش حنين. حنين الحمد لله. وهاد السيدة ديالك ملي غتزوج بها غتعاونها في الدار، يعني غتجفف ليها، غتسيق ليها، غتغسل لها الماعن ولا لا؟ ايوا السي الفقيه انا راني نمشي نخدم، فهمت؟ انا خصني نمشي نخدم، خصني نجيب لها نجيب المصروف، فهمت؟ هي من ندخل للدار نجبر داكشي نتاع الكوزينة كلشي نقي، موجده داكشي، طاجين، البراد نتاع لاتاي، فهمت؟ هو على انت شنو، علاش انت ما تديرش هادشي؟ وليا انا نخدم ونجي للدار نسيق. وتتجي انت تجي وتحيد ال costume ديالك وتجلس تسيق، مالك؟ لا لا لا، ما نسيقش هكذا خويا الفقيه، انا هي تسيق. عيانه ما فاهمه يدير، ما ديرش معاها، ما تعاوناش. ايوا الا عيانه تريح، الا عيانه تريح وتولي تنوض تخدم. عيانه غترتاح وانت تسيق. ولكن ما جاياش الفقيه، ما جاياش نسيق انا. الدار داكشي نتاع الشغل نتاع الدار نعطى للمراة. عرفنا نتفق معك، ولكن الراجل علاش ما الا دار هادشي ماشي عيب. ولكن الراجل نتاع برا، الراجل خصو يمشي يخدم، خصو يجيبها من فم السبع، فهمت؟ خصو يخدم، خصو يخدم باش يجي قبل الدار وقبل الدراري الاولاد نتاعها. ولا انت عاونتها زعما واحد النهار فيها شي مشكل؟ ايوا الا عاونتها شي مرة، الا بانت لي وقت مريقل في مخي وانا نعاونها، وعلاش لا؟ يعني انت ما تسيق. ولكن ماشي تقدر تسيق. بلا طاش. انا عيانه. هضري معاه، هضري معاه. انا عيانه ما تسيقش. عيانه يعني واش عليك داكشي نتاع الشهر ولا؟ يا يا اسكتي العاد. ايوا هذه الصراحة السي رفقي، زعما هذه الصراحة، فهمت؟ الا كان عليها داك الشيء ما علاش، مرة مرة نعاونوها، فهمت؟ ولكن زعما ماشي تقبضها ب la tâche ولا صافي تشوفني نسيق لها مرة صافي بقى انا داخل وهي تتعرض. تقول لك دير لي هادي ودير لي هادي وطيب لي وسيق لي. انا هادشي انا ما عنديش معاه بدا السي الفقيه. ايوا صافي، شوف نجيبو خدامه وتهنى، اش بالك؟ ولكن عاود غادي نجيبو خدامه عاود لو كان انا تبان لي فيها. ايوا الا انت عينك زايغه. كون تبقاي تقولي لي راك كذا وراك تمشي. واخا، بغيت نسولك. اه. انت من النوع ديال الرجال اللي تقدر من المستقبل تتزوج مرة ثانيه؟ ايوا واش غادي نقول لك السي الفقيه، ما نفكرش في هذا الشيء، ولكن انا ما نفكرش في هذا الشيء، ولكن الله اعلم يقدر يصير. تقدر تتزوج ثاني؟ ما فيه ثقه. ولكن راه قلت لكم هذا وجه الشربين المقمقم، راه كنقول لكم ديما راه. السي الفقيه، ولا لا، هذه وجه الشربين المقمقم اخويا الفقيه، كاع ما تعاودش تقول هذه، الله يسترك. دابا امتى غادي نتفك منك انت، امتى؟ شوف، يعني كي تزوجنا اخويا الفقيه والله ما نعاود كاع نصيفط لك كاع. قول لي. نعم. اشنو كيعجبك في الماكله؟ ايوا واش غادي نقول لك، كيعجبني داك المسمن المعمر، فهمت، داك اللي فيه طوماطيج والبصله والدجاج. شنو فيه المسمن؟ شنو فيه؟ اش فيه؟ اش فيه؟ هذاك انت؟ هذاك المسمن اللي يعمروه بالصوالح. اش من صوالح؟ إيه. باش نقول واش نعرف كنديرو ولا لا. ايوا يكون عامر وصافي، المهم اللي درتي فيه ولا ما تعرفيش ديريه ماشي مشكل، ديري داك العادي. لا، انا كيعجبني معمر، كاين انت بايش كيعجبك. ومن يكون عندك الوقت كثري ديري المسمن وديريه في الثلاجه، يعني باش من تفيقي الصباح غير تحميلي. غير نسخنو ليك وصافي. ميلك؟ واه تسخنوا لي، تحملي المفروه. ولا واش قلت السي الفقيه؟ داك الشيء تاع المفروق، فهمت، الصباح تحملي المفروق وصافي وجمعو طوي تحميه. شنو تحمل؟ المفروق. شنو هو هذا؟ المسمن. اش سميتيه؟ المفروق. شنو هاد الروينه هادي عندك؟ ايوا حنا نقولوا له المفروق، نقولوا له المفروق المسمن. المفروق والمسمن. وحنا نقولوا له المفروق والمسمن. تحميه لك الصباح. واه تحميه ودير داك الشيء نتاع تاعي وتكون لابسه مزيان، فهمت، تهلا فيا، ايوا وتريح حدايا، انا نشرب وهي تشوف فيا، فهمت، داك الشيء تاع صح؟ ها؟ صح؟ صح. صح صح. صح السي الفقيه، صح. ايوا. ريم قابله ولا ما قابلاش عليك؟ ودابا بغيتي ندير هادشي كامل غتعطيني 10000 درهم في الصداق. كنعرف ندير المسمن ونحميه والمفروق وكلشي. قول لي.